سالو مي زيلاف، نكملوا الدروس ديالنا. دونك اليوم غنخدموا الصفحه 17 و 18 بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم باركور. دونك كاين مي زابرونتيساج، قلت لكم خليو لي في لي كومونتير اللي عنده مي زابرونتيساج باش نبدا نخدم حتى داك الكتاب. دونك هنا دابا عندنا لا فراز نومينال اي لا فراز فيربال. بالنسبه لي ما كانش، راني درت بلاي ليست رتبت فيها الدروس اللي خدمت معكم الاولين وحتى ايفالياسيون دياغنوستيك التقويم التشخيصي غتلقاوهم في بلاي ليست، حيت كنخدم بزاف ديال لي نيفو باش ما تبقاوش تقلبوا تلقاو السابعه الثامنه حتى تلقاو تالفين بحال هكا. دونك هاد الدرس هذا زوين ومهم بزاف، اننا كيفاش نحولوا من لا فراز نومينال الجمله الاسميه ونرجعوها فيربال فعليه، ويكون عندنا جمله فعليه نرجعوها اسميه. يعني كاينه واحد ترانسفورماسيون خصكم تضبطوا الامور ديالكم. هاد الدرس هذا غادي نقرا معكم، يعني الدرس نخرجوا التمارين نشرحوهم نديروا التمارين اللي في الكتاب ونعطيكم تمارين خارجه على الكتاب باش تزيدوا تضبطوا الامور ديالكم. يعني لما طولت الفيديو بزاف نخدم تمارين فهاد لا فيديو هذا، والا شفتو طوال يعني باش ما نسعياوش وتبقاو متبعين ندير فيديو اخر ان شاء الله ندير فيه التمارين، يعني تمارين اخرين باش نهار الامتحان ما تلقاوش مشكل. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا يعني الغرامير لو تيتر، يعني لو تيتر هو لا فراز نومينال اي لا فراز فيربال. يعني كيف ما قلت لكم لا فراز نومينال الجمله الاسميه اي لا فراز فيربال. نقراو لو تكست ونشوفوا لي كيسيون. رشيدة et Amine parlent de leurs souvenirs de voyage. كيهضروا رشيدة وامين كيهضروا على سوفونير ديالهم، لي سوفونير الذكريات ديال السفر ديالهم. رشيدة: l'été dernier j'ai visité la tour Eiffel. Quel magnifique site! Il attire beaucoup de visiteurs. دونك هنا رشيدة قالت ليتي ديرنيي يعني الصيف اللي فات زرت جي فيزيتي يعني زرت لا تور ايفيل. كيل مانيفيك سيت il attire beaucoup de visiteurs، يعني كي اتيري بزاف ديال اللي كيزوروه. امين: moi j'ai voyagé en Égypte، يعني سافرت لإيجيبت لمصر avec mes parents. j'ai vu les pyramides، يعني شفت الأهرام. Quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. هنا يعني قال يعني حضارة كيل جيغانتسك، يعني شي حاجة كبيرة عملاقة، الحضارة المصرية ديال الفارونيك يعني الفرعونية. دونك نشوفو دابا لي كيستيون. لا بروميير كيستيون: كي سون لي بيرسوناج دو ديالوغ. قالك شكون هما لي بيرسوناج دو ديالوغ، يعني لي بيرسوناج اون بريزونس اللي كيهضروا دابا في الديالوغ. اي دو كوا بارلتيل، السؤال الكماله ديالو قالك وعلى اش كيهضروا، يعني ملي نجبدوا البيرسوناج غنقولوا اي دو كوا بارلتيل، وعلى اش كيهضروا. دونك لا ريبونس، دونك لي بيرسوناج سون رشيدة اي امين. ils parlent على اش كيهضروا، ils parlent de leurs souvenirs de voyage، كيهضروا على لي سوفونير ديالهم ديال السفر. La deuxième question: entoure chacune des phrases de ce dialogue، يعني غندوروا على كل فراز في هذا لو ديالوغ هذا. دونك الاولى قال لك شحال عندنا من فراز. نشوفوا رشيده شحال من فراز كاينه في الريبليك ديالها، يعني في الجمله ديالها. عندنا الاولى ليتي ديرنيي جي في سيتي لا تور ايفيل، ها الاولى. هو قال لك اون تور، يعني نتوما غادي تدوروا، غير انا درت هكا اطار ما عنديش داك فين كندير ندور. الثانيه كاين مانيفيك سيت، ها هي الفراز الثانيه. والثالثه il attire beaucoup de visiteurs، il attire beaucoup de visiteurs. دونك هادو هما الثلاثه اللي عندنا. يعني الجمله ملي كتبدا وكتسالي بوين كتسالي بوين ديكسكلاماسيون. دونك كاين في الجمله وحده، يعني في لا فراز وحده كاينين ثلاثه ديال لي فراز، يعني في ريبليك واحد. نشوفوا امين، نشوفوا دابا امين يعني شحال في هاد الهضره ديالو شحال عندنا من فراز، شحال عندنا من فراز. ماشي تشوفوها طويله تقولوا هذه راه فراز. الحاجه اللي كتكون طويله راه كيتسمى باراغراف، كتسمى فقره، يعني فقره فيها بزاف ديال لي فراز. دونك نشوفوا الفقره ديال امين شحال فيها من فراز. دونك هنايا امين الجمله الاولى moi j'ai voyagé en Égypte avec mes parents، هذه هي الاولى. الثانيه ملي كتكون عندنا بوين الثانيه هي جي في لي بيراميد، حيت هنا كتسالي الثانيه. دونك حيت عندنا بوين عندنا فيرب جي في لي بيراميد، الجمله خصها تكون لينا هاد المكونات معينه كتسالي ما نفوتوهاش، الا فتنا صافي كتولي دخلنا في الجمله الثانيه. الثالثه
quel gigantesque monument de la civilisation de l'Égypte pharaonique. Donc, on a les questions. Question 3. Combien y a-t-il de phrases dans chacune de ces répliques؟ كل ريبليك قال لك شحال فيه من جمله. الريبليك الاول ديال رشيده شحال فيه والريبليك ديال امين شحال فيه. دونك فيهم ثلاثه، سطرنا على ثلاثه ديال الجمل، يعني اونتو غدور على ثلاثه ديال لي فراز. يعني عندنا شنو 3 phrases dans chacune de ces répliques. دونك عندنا 3 phrases، يعني الريبليك الاول 3 ديال لي فراز، الثاني 3. السؤال الرابع compare ces phrases، قالك قارن هاد الجمل. est-ce qu'ils contiennent toutes des verbes؟ قالك واش فيهم كاملين لي فيرب. هاو السؤال الرابع هنايا عندنا، قالك قارنهم واش هاد لي فراز كاملين جمل كلهم فعليين، جمل كلها يعني فعليه فيها لي فيرب. نو. شوف الاولى ليتي ديرني جي فيزيتي. فيزيتي شنو فيها فيرب فيزيتي. الثانيه كيل مانيفيك سيت، واش فيها شي فيرب؟ ما فيهاش، اذا لا، وحده فيها وحده ما فيهاش. الثالثه il attire beaucoup de visiteurs، فيها الفيرب ولا ما فيهاش؟ فيها. il attire، لو فيرب attire يعني كتجذب لي فيزيتور. دونك كاين هنايا فيرب، يعني وحده فيها وحده ما فيهاش. دونك شوفوا الريبليك ديال امين جي فواياجي، ها هو كاين فيرب لو فيرب فواياجي. عندنا جي فيو، عندنا فيرب فوار، ولتحت ما كاين حتى فيرب. اذا لا، احنا قارناهم واش كلهم قال لك يحتوي على فيرب؟ لا، كاين اللي فيها فيرب وكاين اللي كتبقى فيها غير يعني جمله اسميه هكا باديه باكسكلاماسيون كتبقى. دونك لا كيسيون 4 قال لك كومبار، قارن واش فيهم دي فيرب. لا ريبونس نو، ماشي كلهم فيهم دي فيرب. La question 5. Comment appelle-t-on les phrases qui n'ont pas de verbe؟ الفراز اللي ما فيهمش افعال شنو سميتهم؟ دونك لا فراز اللي ما فيهاش فيرب هي اون فراز نومينال، جمله اسميه. دونك دابا نهبطوا. جو مانيبيول et je réfléchis. شوفوا les autres questions. Je relève، استخرج dans le dialogue، من الحوار، les phrases qui ne contiennent pas de verbe. غنخرجوا من داك الديالوج اللي قرينا، هو هذا الجمل اللي ما فيهمش دي فيرب، يعني جمله اسميه ما فيهاش الفيرب في مره. دونك هنايا عندنا رشيده لي تي ديرني جي فيزيتي، عندنا فيرب. دونك هنا هادو اللي درت لكم اطار هما اللي ما فيهمش فيرب. كاين المانيفيك سيت دونك ما فيهاش فيرب، والاخرى كاين جيغونتيسك مونيمو اتسيتيرا، دونك هادو ما فيهمش دي فيرب. نكملوا لا دوزيام كيسيون. جو ترانسفورم لي فراز نومينال دو ديالوج اون فراز فيربال. قال لك هاد لي فراز نومينال اللي خرجنا نرجعوهم فيربال، يعني هادو بما انهم جمله اسميه نرجعوها جمله فعليه. هاد جوج اللي درنا ليهم اطار. نبداو بالاولى. دونك ليكزامبل ديال الاولى كانت عندنا كيل مانيفيك سيت، ياك هي هادي. ملي جينا نحولوها فيربال جمله فعليه ولات سو سيت، يعني ديك الكلمه الاخرى اللي سالينا بها كاين مانيفيك سيت بدينا بها هي الاولى ودرنا ليها اسم الاشاره سو سيت. اي استعملنا لو فيرب افوار، لو فيرب اتر، دخلنا لو فيرب اتر. سو سيت اي مانيفيك، يعني كاين مانيفيك سيت، سو سيت اي مانيفيك. نشوفوا لا دوزيام فراز. دوزيام ces monuments de la civilisation de l'Égypte pharaonique، يعني الفراعنه sont gigantesques. هنا درنا لو فيرب être sont. دونك ندوزو هنا تقلبوا الصفحه تشوفوا الصفحه 17 لا فراز نومينال اي لا فراز فيربال. نشوفوا التمارين الاخرين. دونك جو مونطرين. السؤال الاول جو مي اون كروا، نضع كروا دون لا كاز دو شاك فراز فيربال، يعني قال لك فيما تشوف شي جمله فيربال دير قدامها كروا يعني فيها الفعل. نشوفوا ا سي طابلو illustre des aspects de la civilisation arabe. انت واخا ما تفهمش لا فراس شنو كتعني كامله، ولكن تقدر تخرج فيرب، يعني تشوف فيرب انهم كونجوغي. دونك هاد الجمله فيها فيرب، لو فيرب illustre، يعني لو فيرب illustrer سي طابلو illustre. دونك هنا كاين فيرب نديرو كروا في الاولى. ثانيه quel beau pays. دونك فيها شي فيرب ما فيهاش، كيل ماشي فيرب، بو دونك ما كاينش هنا فيرب. دوزو للسي. j'ai lu un livre sur la civilisation égyptienne. دونك l'Égypte j'ai lu هي قريت، الفيرب lire اذا كاين فيرب. دي merveilleuse
la civilisation andalouse دونك ما فيهاش verbe. لا دونك هنايا او الاخرى la mosquée Hassan II est un bijou architecte. دونك تقدر ما تكملش كاع لا فراز. شنو عندنا اي فيرب اتر لوكسيليير اتر. اذا هنا فيربال فيها الفيرب، يعني تقرا الجمله وما تكمل صافي تلقى الفيرب صافي راه هنا فيربال. دونك نشوفوا لا دوزيام كيستيون. جو ترانسفورم لي فراز، يعني نحول لي فراز فيربال سويفونت. عندنا عطاونا هاد لي فيرب، هاد لي فراز هادو ا بي سي دي جمل فيربال قالك فعليه اون فراز نومينال، رجعوهم جمله اسميه، رجعوهم جمله اسميه. نشوفوا سي ريسي هيستوريك سون انتريسون. هاد لي ريسي هيستوريك مهمين انتريسون. دونك عندنا لوكسيليير اتر سون، خصني نرجع هاد الجمله هادي اسميه، هذاك سون تحيد ليا تولي اسم. دونك شنو غادي ندير؟ دونك هنايا عطيتكم جوج ديال لي زيكزامبل، نقدروا نديروه بالطريقه الاولى ولا بالطريقه الثانيه. الطريقه الاولى انتريسون، يعني نهز لادجيكتيف هو الاول ندير فيرغول سي ريسي هيستوريك، نكمل عليه اش كنهضر، يعني انتريسون سي ريسي هيستوريك. ولا ندير كيل انتريسون ريسي هيستوريك. دوزيام cet espace est agréable، يعني هاد ليسباس هذا يعني ندير لوكسيليير اتر. شنو غندير؟ نقول لي شحال رائعه، يعني كيل اغريابل اسباس، كيل اغريابل اسباس. سي لا موراي دو شين اي جيغونتيسك. ادي جيغونتيسك بحال هذيك الفوق الاولى انتريسون، يعني نقدر ندير جيغونتيسك فيرغول وندير لا موراي دو شين، ولا نديرها بطريقه اخرى. Donc la réponse, quelle gigantesque muraille de Chine. Quelle. Donc D, Ibn Battuta est un grand, est un, l'auxiliaire être. Donc الجملة نديرو لها Ibn Battuta, virgule, un grand explorateur de nombre. Donc هذا هو la réponse. Donc هنا نشوفو je m'évalue. La première question, je coche les cases des phrases nominales. يعني داك الخانات لي كاز الجمله النومينال الاسميه هي اللي ندير فيها كروا. كيل فيرتي. دونك هذه واش فيها شي فيرب؟ ما فيهاش، اذا غندير ليها كروا. بي لو بالي دو. دونك راه الكروا لو بالي دو العمبرة est un célèbre monument andalou. دونك هنايا عندنا لوكسيليير اتر، دونك هذه فيربال. سي extraordinaire le musée du Louvre، يعني المتحف ديال لوفر. دونك هنا عندنا شي فيرب ما عندناش، اذا هذه شنو؟ نومينال، ندير فيها 3. دي nous étions passionnés par les lieux que nous avons visités. دونك هذه واش نومينال ولا فيربال؟ nous étions فيها فيرب يعني لوكسيليير اتر، دونك هذه فيربال ما عندنا ما نديرو بها. ان ايفينمون انوبليابل، عندنا شي فيرب؟ نو. دونك هذه شنو؟ يعني واحد الحدث انوبليابل يعني ما كيتنساش، هذه جمله اسميه حيت ما فيها حتى شي فيرب. دونك نديرو 3. دونك نشوفو دابا لو طابلو. جو كومبليت لو طابلو سويفون. عندي فراز نومينال نرجعها فيربال، عطيني فراز فيربال رجعها نومينال. دونك نشوفو الاولى كيل بو بيي، هذه نومينال خصني نرجعها ندخل وسط منها فيرب. شنو غنقول؟ سو بيي، سو يعني الكلمه الاخرى ندير ليها الاشاره، سو بيي اي بو. الثانيه عندنا فيربال فعليه نرجعها اسميه، سيت سيفيليزاسيون اي اكستراوردينير نرجعها نومينال ونحيدو شنو غندير؟ كيل اكستراوردينير سيفيليزاسيون. La phrase 3, splendide l'architecture du grand théâtre de Rabat. إذن la réponse ندير l'architecture du grand théâtre de Rabat est splendide. هنا كندير l'auxiliaire être. دونك سالينا الدرس ديالنا. غادي تناوني في واحد لا فيديو غادي نحط لكم ورا هذا. المهم نحاول نخدم معكم تمارين اخرين من غير ديال الكتاب باش تزيدوا تضبطوا الامور اكثر، كيفاش تحولوا من الفعليه الاسميه، كيفاش تردوا من الاسميه الفعليه. والصفحه اللي وصلتوا ليها
خليو الرقم ديالها باش نخدمها معاكم، يعني واش مازال وصلتوا لهنا، واش فايتين، يعني ما عارفاش أنا فين يعني فين واصلين، خليو لي الصفحة باش نعرف شنو ندير.